فيديو جديد داتا مايننج نايف بيز الجوريثم. دونك اليوم باش نحكيو عن نايف بيز الجوريثم وكل شيء كيفاش يخدم اتسيتيرا. دونك باش نستحقو بايثون سبايدر كايديتور تكست ولا تنجم تستعمل اي حاجه والبيبليوتيك اسكيوتلو. قبل كل شيء يتخلينا نعرفو كيفاه هكا من برا النايف بيز كيفاش يخدم وكل شيء. اول حاجه نعملو بيه كلاسيفيكاسيون في الموديل سوبرفيزي تاع الماشين ليرنينغ. كيفاش نعملو الكلاسيفيكاسيون؟ تصورو في جراف باش ناخدو بار اكزومبل لو بوين هذيا باش نشوفوها اسكو elle appartient للزرق والا للاحمر. باش يصير بالضبط تصور سيركل والا اي حاجه وباش نحاولو نشوفو شنيا اكثر الحاجات الموجوده. دونك لو بوين الزرقاء هذي حسب الالغوريثم دونك باش تكون appartient للاحمر. هذايا من برا كيفاش يخدم، اما هي تخلينا ناخذو ان اكزامبل نخدمو عليه معناها من الاول للاخر كيفاش يخدم النايف بيس. دونك عندنا طقس وكل شيء، دونك لي فيتشرز نتاعنا وباش نشوفو اسكو الطقس هذا يلعب جولف والا ما يلعبش. داكوغ، دونك اول حاجه باش نخدمو بالالغوريثم تاع النايف بيز شنو باش نحسبو البروبابيليتي نتاع اليس والبروبابيليتي نتاع النو. دونك اش معناها probability نتاع الياس؟ قداه عندي من ياس الساعة ونقسمهم على النومبر نتاع الداتا اللي عندي. دونك لهنا عندنا ياس 2 3 4 5 6 7 8 9 وهذوما كل 14. دونك probability نتاع الياس هي 9 sur 14. كيف probability نتاع النو زادا باش نحسبوها 5 sur 14. يقول القايل هذا الكل شنو باش نعملو بيه؟ أتوا نعرفو شوية أخرى. باهي، دونك من بعد ما حسبنا البروبابيليتي نتاع اليس والنو، دونك باش نجيو للبارتي المهمة على الآخر. ما تفاجعوش، دونك أنا حكاية سهلة على الآخر ماهيش صعيبة. كيما حسبنا البروبابيليتي نتاع اليس والنو هنا باش نجيو فريكونسي تيبل هذا كيفاه باش يتعمل. نجيو الكل فيتشر هنا من اللي عندنا. دونك لو تلوك بار اكزومبل اش عندنا فيه عندنا الساني ولوفر كيس توريني. دونك هنا عندي فيه 3 فاريابل مثلا بار اكزومبل باش نجيو نحسب زادا كيف قدا فيه من ياس وقدا فيه من نو. لوفر كيس قدا فيه من ياس قدا فيه من نو يعني مش قدا فيه، نقصد معناها وقت اللي قداه من مرة مثلا هو لوفر كيس مثلا فيه ياس لهنا في التابلو. داكوغ، وكيف لهنا الهيوميديتي والكل زاد هذوما كل نفس الحكاية. نتعداو للبارتي الاخرى واللي هي زادا ساهلة على الاخر جوست باش نبداو نحسبو توا. دونك لهنا باش نحسبو البروبابيليتي توا نتاع السن الياس. دونك قداه عندي ساعة لهنا عندي في الياس عندي 3 وهما قداه البروبابيليتي نتاع الياس 9. داكوغ، نجيو للنو عندي 2 نو لهنا في الثاني والبروبابيليتي نتاع النو اللي حسبناها من بكري اللي هي سي ديجا 5. داكوغ، وهكاك نفس الحكاية بالضبط ليهم الكل هذوما لي فالور الكل باش نستحقولهم باش نحسبو بيهم معناها باش نستحق باش نحسبو بيهم كجديد. وهذيك الحالة وقت اللي باش ندخلو انبوت جديد هذايا عندنا حاجة جديدة باش نشوفو الطقس هذا مثلا بار اكزومبل يلعب جولف والا ما يلعبش. داكوغ، دونك هذايا الكل كيفاه باش يصير. شفتو اللي عملناه هذاك البكري كل ماهوش باش يطيش، ما تفاجعوش، تيوريم ساهلة على الاخر. دونك اول حاجة باش نعملوها شنيا بعد ما خدمنا هذاك الكل؟ دونك باش نجيو نحسبو البي نتاع الياس نتاع الانبوت نتاعنا وباش نحسبو النو. هكاكا باش نشوفو انيهو اكثر بورسنتاج، دونك اللي اكثر باش نمشيو معاه اللي حكينا عليه من بكري من الاول بكل. داكوغ، اجا خلينا نشوفو من بعضنا تيوري مش تقول. دونك لهناش عندي الريني ولا ليه حسبناها هذه سي ديجا موجودة عندنا في فاك لي تابلو اللي عملناه فوا البروبابيليتي نتاع الكول باريس فوا البروبابيليتي نتاع الهاي probability نتاع true هذه سي ديجا حاسبينها فوا البروبابيليتي نتاع اليس اللي هي باش تعطينا العدد هذا. كيف للنو زادا باش تولي جوست لهنا كلها نو نفس الفورمول باش تعطينا العدد هذا. العدد هذايا اللي هو لهنا كيجيو باش نحسبو بورسنتاج نقسمو العدد هذاك على العدد نتاع النو
معناها على السوم، وكيف كيف لهنا نقسمو النو على السوم متاعهم الزوز، لهنا 80% عندنا ولهنا 0.2%، دونك بروبابلومون الطقس ما يلعبش جولف. داكوغ، هذايا هو البرانسيب، هذا كله توا تيوريك، بصراحة صعيب شوي، معناها ماهوش براتيك، فهمتني ولا؟ دونك هاكم باش تشوفوا معناها الحكاية مسألة على الآخر بالماشين ليرنينغ، حتى هذا ماشين ليرنينغ بالبايثون. هات خلينا نشوفوا الاكزامبل نتاعنا بايثون، شوفوا محلاه. دونك عيطت النمبي سميتها نمبي كيف كيف الموديول اس كيو ليرن، وهنا جبت منه الكلاسيفاير جاسين ام بي. خديت بار اكزامبل مش نفس ال مش نفس البروجي نقصد معناها اللي قبله معناها. دونك خديت دي داتا هكيكا معناها من الحيط بار اكزامبل، خديت هذايا موازا موازا كذا كذا، وهنا الكلاسيفيكاسيون هذايا تقابلو هذي هذي تقابلو هذي هذي تقابلو اثنين، يطلع يا واحد يا اثنين. داكوغ، الكلاسيفاير نتاعي عيطلو رينيه، وباش نقولو بريديكتيلي هذايا بار اكزامبل وين مشاتله موان 0.8 وموان 1. دونك هاكم تشوفو سي ديجا معناها طلع ان، ولهنا كيف كيف قلتلو بريديكتيلي موان 0.8 وموان 1. هذه هي نفس البرانسيب مي جوست لونترينمون باش يتبدل. داكوغ، دونك باش يطلع لنا ان، وهاكم شفتوا من الالغوريتم ساهل على الاخر اما وراه برشا تريتمون. دونك جيسبيغ اللي فهمتوا حاجه، ما تنسيوش باش تعملوا سابوني، اول مره الحقيقه نعملها جست باش تشجعوني وكهو باش نكمل نهبط ديزالغوريتم اخرين وكل شيء. ثانك يو فيري ماتش و good luck.